السلام عليكم الشباب، كلشي بخير. مرحبا بكم في موقع باك فاسيل. اذا aujourd'hui on va expliquer équation différentielle de premier ordre. ضروري نكونوا عارفين كيفاش نحلوا معادلات تفاضليه باش في ميكانيك دو بوين. اذا بالنسبه للبروميير اوردر و دوزيام اوردر شفتهم اصلا في الباك، ولكن ما فيها باس نعاودوا ليهم باش تكونوا فاهمين هاد المسائل هذه مزيان. اذا تو دابور غناخذوا واحد ليكواسيون اللي كتكتب على شكل y بريم بليس a y ايكال a اف اكس، واحد اف اكس. اذا هذا هو الشكل ديال المعادله التفاضليه من الدرجه الاولى، ما فيهاش y سكوند، فيها y بريم. اذا غنشوفوا الحاله الاولى. اذا بروميير كا اذا غنقسم هنايا، لاحظوا ناخذ الفلتر اخر رساله. إذا ناخذ هنايا بروميير كا. إلا كانت عندي اف لي اكس ما كايناش، يعني الداله ما كايناش، يعني عندي غير هاد الشكل y بريم بليس a y ايكال زيرو. إذا في هاد الحالة المعادلة التفاضلية عندها واحد الحل كنسميوه سوليسيون جينيرال. إذا يا إما كنخليوها بهاد الشكل وكنديرو تو سامبلومون y لي x ايكال الفا اكسبونونسيال موان ا اكس. بيان سيغ هاد الفا كنحددو انطلاقا من المعلومات اللي كتعطى لينا في ليطا انيسيال، ولكن إلا جاب الله تعطاتنا المعادلة التفاضلية هذه الحالة الأولى. الحالة اثنان، إلا جاب الله تعطاتنا المعادلة التفاضلية مباشرة بهذا الشكل، يعني هذه حالة أخرى ما يقول لي شي واحد لا راه موان ا إيكغيك، يعني نفترض تعطات لي بهذا الشكل. إذا مباشرة كدير إيكغيك لي إكس كتساوي ألفا إكسبونونسيال أ إكس. الفرق هو أن هذيك فيها أ إكس، هذا كنديرو موان أ إكس. ناخدو مثال باش تفهمو. باغ إكزومبل ناخدو إيكغيك سكوند إذا y بريم بليس 2y إيكال زيرو، وكيعطيوني في ليطا إنيسيال كيقول لك افيك باغ اكزومبل افيك y لي زيرو باغ اكزومبل إيكال 7، يعني عطاوني الحالة الإنيسيال ديالو. إذا فين هو داك الكرايون إلى القلم الآخر. إذا في هاد الحالة إذا في هاد الحالة عطاوني شي مثال بحال هكا. دونك بما ان هذا الحل هذا مكتوب بهذا الشكل، اذا تو سامبلومون سوليسيون جينيرال ديالو غادي تكون y لي اكس الفا اكسبونونسيال موان 2 اكس. كيبقى الفو ديتيرميني الفا، الفو كالكيلي الفا. اذا باش نلقاو الفا كنخدمو هذه في ليطا انيسيال، يعني في ليطا اللي كيكون فيها اكس زيرو. اذا اش غادي نقولو؟ غادي نقولو y لي صفر. طبعا هنا غادي تولي اكسبونونسيال، يعني صفر هو الاكسبونونسيال في هذه الحاله، وغادي تكون عند عفوا الاكسبونونسيال ديال صفر في هذه الحاله هي واحد. ثم هنا غادي تكون عندي الفا، يعني y لي صفر كتساوي الفا كتساوي من الجهه الاخرى 7، دونك الفا ايكال 7. وبالتالي السوليسيون جينيرال كتكون y لي اكس تساوي 7 اكسبونونسيال موان 2 اكس. داكور. ناخدو مثال اخر، نقولو هاد المثال يلاه بديتو كتفكروا شويه. ناخدو مثال اخر باش تفهموا مزيان. ناخدو مثلا عندي 3 y بريم بليس نقولو 2 y ايكال 0. اذا في هاد الحاله ما خصنيش نطبق هاد السوليسيون، حيت خصني يكون عندي المعامل ديال y بريم ا ايكال 1. دونك اون فا ديفيزي سيغ 3 سيغ 3 سيغ 3، غادي تعطيني y بريم بليس 2 سيغ 3 y ايكال زيرو. دابا بالحقي طبعا نقولو مثلا افيك، نعطيو انهم عطاو افيك y لي زيرو ايكال 2، هادي كتعطى. الا ما تعطاتش ما غاديش نقدر نلقى الفا. اذا تو سامبلومون غادي نكتب y لي اكس ايكال الفا اكسبونونسيال موان 2 سيغ 3 موان 2 سيغ 3 اكس. صافي مزيان. دونك الفو ديتيرميني الفا، نحسبو الفا. عندي y لي صفر كتساوي ليا الفا، حيت هاد الشيء غيكون صفر عاوتاني واحد. اذا كتساوي ليا الفا كتساوي ليا 2، دونك اون فا رومبلاسي الفا باغ 2. اذا غادي تولي ليا سوليسيون جينيرال y لي اكس كتساوي ليا 2 ليكسبونونسيال موان 2 سيغ 3 اكس.
نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هنايا مزيان المسائل اللي كاينه هنايا. اذا ناخذ على سبيل المثال الحاله التاليه هو الا كان عندي مثلا y بريم تساوي ay زائد واحد الكونستانت بي. اذا في هذه الحاله شنو هي لا سوليسيون؟ اذا لا سوليسيون كتكون عندي y ل x ايكال الفا اكسبونونسيال في هذه الحاله ax بحال هذه ax. اذا موان بي سيغ ا الفرق بينه وبين هذه هنا عندنا زائد صفر، داكشي علاش ما درناهاش موان بي سيغ ا. الوغ في هذه الحاله الا بغيت انا السوليسيون ناخذ مثال باش نفهمو. نفترض عندي y بريم تساوي 2y بليس 8 مزيان. اذا في هذه الحاله الا بغيت انا y ل x غتساوي لي طبعا نديرو افيك لي طون افيك باغ اكزومبل y ل 0 ايكال 5. اذا في هذه الحاله غادي نديرو y ل x تساوي الفا اكسبونونسيال ax هنايا هو جوج x موان بي سيغ ا موان 8 سيغ 2 هي 4. طبعا الفو كالكيلي الفا. اذا تو سامبلومون كنخدمو بهاد ليطا انيسيال ديال y 0 كتساوي ليا الفا، طبعا هنا اكسبونسيال صفر واحد هنا الفا موان 4. y 0 شحال كيساوي ليا اصلا من الجهات الاخرى يساوي 5 الفا موان 4 دونك الفا اذا ايكال 5 بلس 4 ايكال 9. اذا هنا لقينا الفا. اذا ملي لقيت الفا هاد السوليسيون اللي عندي هنايا هاد السوليسيون غادي تولي ليا بهاد الشكل. غادي تولي ليا y ل x كتساوي ليا 9 ليكسبونونسيال ديال 2x موان 4. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان وتذكرتوا ليكواسيون ديفيرونسييل دو بروميير اوردر. اذا الان غادي نشوفوا الا كانت عندي فونكسيون ديفيرونسييل y بريم بلس a y ايكال اف ل x. يعني هنا في هذه الحاله اف ل x ما غاديش نعتبروه صفر، ما غاديش نعتبروه كونستانت. اذا طبعا في هذه الحاله هذه كيكون عندي سوليسيون جينيرال ايكال سوليسيون جينيرال كون x ايكال 0 اي اون ا سوليسيون بارتيكولير اللي هي كتكون حسب الداله اللي غتكون عندنا هنا. سوليسيون جينيرال غالبا كتكون الفا اكسبونونسيال موان x باردون موان ا اكس، حيت الا كانت ا y ديك الجهه كناخذوها ديريكت هذاك المعامل ديال y، الا كانت في هذه الجهه كنقولوا موان فاكتور ديال y. كيبقى سوليسيون بارتيكولي شنو هو؟ سا ديبون ليكواسيون اف لي اكس. اف لي اكس كتكون عندنا ثلاثه الحالات. يا اما الحاله الاولى كتكون على شكل بولينوم حدوديه بولينوم باغ اكزومبل بولينوم دو دوزيام دوغري كتكتب بهذا الشكل. هادي دو دوزيام دوغري دو تروازيام دوغري 3 اكس 3 زائد 7 اكس 6 زائد 6 اكس زائد اكسيتيرا. دونك بولينوم وبولينوم كتكتب بهذا الشكل هذا كتكتب بشكل نقولوا باغ اكزومبل اكس ان على بويسونس 1 بلس بي اكس على بويسونس 1 بلس سي. في هذه الحاله مثلا نفترض الا كان دو دوزيام دوغري بي سي هما لي فاكتور ديال لي كوفيسيون ديال اكس. ثم الحاله الثانيه الا كانت مثلا على شكل سينيس اوميغا تي بلس في، يعني الا كانت عندي واحد الداله سينيس ويطال بحال هكا سينيس اوميغا تي بلس في. الحاله الثالثه هي الا كانت عندي باغ اكزومبل واحد المعامل في ليكسبونونسيال ديال سي دي اكس. يعني هادو هما الاحتمالات الثلاث اللي كيعطيو في لي زيكواسيون ديفيرونسييل. مثلا تا هو عطاك كوسينيس كتجتهد باش تحولها لسينيس اكسيتيرا. بون اذا هنايا لي سوليسيون بارتيكولير غادي نسميو هاد الحاله غادي نسميو هاد الحاله نيميرو 1 نيميرو 2 نيميرو 3. On parle sur le numéro 1. Et pour le numéro 1, solution particulière, غادي تكون عندي y p هي نيت داله، هي نيت حدوديه بولينوم وكنكتبوها بهذا الشكل مثلا ax على بويسونس n موان زال. وغادي نشوفوا هذا الشيء في واحد التمرين تطبيقي باش تشوفوا. طبعا هادو كيكونوا عوامل مختلفه وكنشدوهم وكنديروا لها الاشتقاق وكنعوضوها في المعادله التفاضليه وكنحلوا. في الحالة 2 كتكون سوليسيون بارتيكولير هي y t ايكال a كوسينيس اوميغا تي
بليس بي سينيس اوميغا تي، وانت خاصك تبحث على ا و بي. طبعا الحالة رقم 3 سوليسيون بارتيكوليير غادي تكون إيكغيك بي كتساوي ا، كتساوي شنقولو، غادي تساوي ا بليس بي اكس ليكسبونونسيال سي دي اكس. إذا هادو هما لي سوليسيون بارتيكوليير، كتحطهم كتعوض إيكغيك بإيكغيك بي و إيكغيك بي بالاشتقاق ديالهم وكتحسب. نعطيو مثال باش تفهمو، اكيد ما تبعتوش معايا مزيان باسكو الكور هنايا لي با كلير. اون فا بروندر اكزومبل. اذا غناخدو واحد المثال، غناخدو هنا باغ اكزومبل اون ايكغيك بريم بليس 2 ايكغيك ايكال واحد البولينوم، غناخدو باغ اكزومبل اكس او كاري بليس 3 اكس موان 6. Ça y est. Tout d'abord, on cherche solution générale quand x égale à 0. On va dire y de x égale y0 de x plus yp de x. D'abord, on va chercher y0 de x. y0 de x, la solution générale quand x égale à 0 égale alpha exponentielle moins 2x. خصني نلقى الفا. بون اذا باش نلقى الفا خصو يعطيوني ايكغيك لي زيرو شحال. نفترض في هذا التمرين هذا نعطيو ان ايكغيك لي زيرو عطوها لينا ايكال 2. ونشيرش الفا. شنو هي الفا؟ الفا هي ايكغيك لي صفر ايكال الفا اكسبونونسيال موان 2 الفا إيكال 2. إذا في هذه الحالة هنا عندنا ألفا إذا حنا لقينا سوليسيون جينيرال أون شيرش سوليسيون بارتيكولير. إذا إيكغيك بي لي إكس بويسك عندي هنا بولينوم سوليسيون بارتيكولير غادي تكون بهذا الشكل أ إكس أو كاري بليس بي إكس بليس سي. إذا إلا كانت هادي إيكغيك بي هي هادي، شنو غادي تكون إيكغيك بري بي؟ غادي تكون عندي لا ديريفي هي إيتالي أ إكس بليس بي. طبعا بي إكس هي بي لا ديريفي ديال سي هي زيرو. كنعوضو تبع معايا، كنعوض إيكغيك بي هنا بلاصة إيكغيك و إيكغيك بري بي بلاصة إيكغيك بري، وكنحصل على الكتابة التالية اللي غتكون بهذا الشكل اللي هي أ إكس أو كاري بليس بي إكس بليس سي بليس 2 أ إكس بليس بي إيكال إكس أو كاري بليس 3 إكس موان 6. إذا هنا كنعمل بإكس أو كاري ها هي أ إكس أو كاري. لاحظوا لي كويفيسيون ديال هنا غادي تكون عندي بي بليس 2 أ كويفيسيون إكس، ثم هنا عندي سي زائد بي كتساوي إكس أو كاري بليس 2 إكس موان 6. إذا هنا المطلوب مني هو نقلب على أ و بي و سي. ما ننساش أنه عندما تكون لدي حدوديتان متساويتان المعامل ديال إكس أوسيتنال كيساوي المعامل ديال إكس أوسيتنال، المعامل ديال إكس كيساوي المعامل ديال إكس، المعامل داكشي اللي شاط ليا بليس سي كيساوي داكشي اللي شايف في ديك الجهة. دونك الكوفيسيون ديال إكس أو كاري هو أ، غادي نكتب أ إيكال الكوفيسيون ديال إكس أو كاري إيكال 1 صافي. ثم الكوفيسيون ديال إكس هو بي بليس 2 أ، الكوفيسيون ديال إكس هنايا هو باردون هنايا خصني نكتب 3. إذا حيت ليكزيرسيس عطيت فيه 3، إذا هنا إيكال 3. ثم الكوفيسيون ديال سي بليس بي إيكال 6 إيكال موان 6. إذا كنبحث على أ إيكال 1، كنعوض أن هنا غادي تعطيني جوج هاد ديال هاد الجهة تولي ناقص جوج، 3 ناقص جوج 1، حتى بي إيكال 1. دابا ولات عندي 1 عندي أ1 و بي 1، كنعوض بلاصة بي ب 1 غتعطيني 1، هاد ديال هاد الجهة تولي ناقص 1، إذا سي إيكال موان 7. إذا هنا لقيت سوليسيون بارتيكوليير ديالي، غادي نشوفو بحال اتساع. سوليسيون بارتيكوليير شنو هو؟ هو إيكغيك بي إيكال إكس أو كاري بليس إكس موان 7، وبالتالي سوليسيون جينيرال اشنو غادي يكون؟ غيكون إيكغيك لي إكس كيساوي ألفا إكسبونونسيال موان 2 إكس بليس إكس أو كاري بليس إكس موان 7. إذا أتمنى أنكم هنايا فهمتوا المسألة كلها ولات واضحة.
طبعا هنايا الا بغيت الفا خصو يكون عطوني في ليكزيرسيس مثلا ايكغيك لي زيرو ايكال باغ اكزومبل 7 ولا 8 ولا شي حاجه، اي اون غوبلاس كوم كوم لي فيديو اللي شفنا، كوم الفقره اللي شفنا في الحاله السابقه اللي هي في الاولى. اذا باختصار هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر. جيسبيغ كو فوز افي بيان كومبري، وهادشي كيهمنا بزاف ميكانيك دو بوان سيرتو في البرانسيب فوندامونتال دو ديناميك. تهلاو ليا وتسناوني في الفيديو الجاي باش نشرح لكم ايكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام اوردر. دمتم بخير، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.